اول حاجه طبعا انا معايا افوكادو. بنحاول نجيب دايما الافوكادو اللي ما يبقاش فيه نقط كتير من بره سودا، عشان لما نفتحه ما نلاقوش من جوه مستوي جامد او اسود من جوه. ونخلي طبعا يكون طري عشان يبقى من جوه مستوي. معايا بصل احمر مفروم، طماطم مفرومه او متقطعه صغير، زيت زيتون، كزبره خضراء متقطعه صغير، شطه ناعمه، ليمون، ملح وفلفل اسود. السلطه دي زي ما قلت لكم بمنتهى البساطه، مقاديرها بسيطه جدا. كل الفكره اللي فيها هو البطل الافوكادو. خلينا الاول انا هقطعه هنقطعه وهنهرسه، وبعد كده هزود عليه اضافات. اول حاجه بزودها على الافوكادو اول ما اقطعه لازم احط عليه ليمون، لان الافوكادو بيسود، فلازم اول ما اقطعه انزل عليه اول حاجه على طول الليمون. تعالوا نقطعه الاول مع بعض، وبيبقى فيه بذره في النص، احنا عايزين نشيل البذره الاول. وهنعمله زي الايس كريم كده، هنطلعه من قشرته زي الايس كريم كده. هو للاسف ان الافوكادو الناس لما بتاكله لوحده من غير ما يتحط عليه تتبيلات او من غير ما يبقى في سلطه او كده، طعمه ممكن يبقى خفيف مش محسوس، فلازم الافوكادو يتبل. يعني حتى لو مش عايزين تعملوه في سلطه، حطوا عليه بس شويه زيت زيتون وليمون وملح وفلفل وكلوه كده، هيبقى رائع برده. وبعدين بقى زي ما قلت لكم دايما لازم اول حاجه تنزلوها على الافوكادو هي الليمون. هنشيل بس البذره، هحط عليه الليمون اول حاجه عشان ما يسودش. هحط بعد كده زيت الزيتون. خليني الاول احط بهاراته ونهرسه الاول، شويه ملح شويه فلفل، معلقه شطه صغيره للي يحب. في ناس بتحط عليه كمان توم مفروم، بس انا بحسه احلى من غير التوم، بيبقى اخف بكتير. خليني اهرس دول. زي ما قلت لكم انا دلوقتي هرست كل الافوكادو عليه زيت الزيتون والليمون وملح وفلفل وشطه. دلوقتي بقى ممكن ازود كزبره الخضراء والطماطم. دايما حاولوا تستعملوا طماطم تكون ناشفه مش طريه، عشان ما تنزلش ميه كتير. يعني السلطه دي ما تبقاش حلوه لو نزلت الطماطم الميه بتاعتها. نحط البصل الاحمر، هقلب كل ده كويس جدا على بعضه. ممكن ازود شويه زيت زيتون كمان. سلطه بجد ما بتاخدش 5 دقايق، مش قادره اقول لكم طعمها حلو قد ايه ومغذيه قد ايه. بحلو قوي مع المشويات، تبقى حلوه قوي لوحدها، اصلا اكله لوحدها فيها كل الغذاء المظبوط اللي احنا محتاجينه. نحط لها بقى في طبق تقديم.